راقي، كان قال بانه دار خدمته لاحسن ما يرام، قال بانه حسب التصريحات الاولية ديالو قال ما غيخلصش الكفاله. ما عرفناش واش الان غيخلص الكفاله وغيتم لربما يعني ما غيتعتقلش. وقال نتمناو حنا غنبقاو مواكبين معكم كل بطبيعة الحال التطورات. غنشوفوا لحظة ديال الوصول ديالو اكيد بعد لحظات هنا في المحيط ديال المحكمه، حاله ديال الاستنفار اكيد. الشكر موصول للسلطات الامنية على طبيعة الحال التنظيم ديالهم وعلى هذا المجهودات الجبارة اللي كتبذل هنا اكيد باش تمر الامور بسلام. محاكمة عادله، الكل كيطلب يعني المغاربة باش انها تكون محاكمة عادله، واكيد لنا من الحمد لله ثقة في المؤسسات القضائية باش لانها غتتعامل مع هذه القضية بحال جميع القضايا اللي بطبيعة الحال يعني كيكون فيها الاستقلالية ديال القضاء، مجموعة من الامور اللي بطبيعة الحال الحمد لله المغرب.